السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة زياد المختار. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله مع وصفة جديدة وفيديو جديد. وصفتنا اليوم المقروط لشهر رمضان، كيجي رائع وهشيش ولذيذ كيدوب في الفم. كنتمنى من فيديو اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم فيديو اليوم ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة والضغط على الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات. بقاو معايا في المقادير وطريقة التحضير. نبداو في المقادير على بركة الله. هنايا عندي 900 غرام سميده رقيقه على هذا الشكل، وعندي 300 غرام سميده غليظه على هذا الشكل. تكون ما غليظاش بزاف، ماشي ديك السميد اللي كتكون غليظه بزاف على هذا الشكل. المهم كتشوفوا. وعندي واحد القبيصه ديال الملح، عندي واحد زلافه ديال الزبده مذوبه تكون من نوع ممتاز، وعندي واحد نصف كاس ديال الدقيق الابيض او كاس ديال الدقيق الابيض من نوع الممتاز. غادي نبداو على بركه الله. غادي ناخذ واحد الاناء او بانيو او شي حاجه اللي كتخلطوا فيها تكون واسعه باش يتخلط لينا مزيان. اول حاجه غادي نغربلوه، غادي نغربلو هذا السميد او السميده. غادي نغربلو السميده الاخرى. فيها حتى شي حاجه نقيه. غادي نغربلو الدقيق الابيض واحد نصف كاس. غادي ناخذ واحد القبيصه ديال الملح، قليل من الملح، وغادي ناخذ الزبده تكون مذوبه كما كتشوفوا. وغادي نبقاو نبسبسوا فيها. بسبسوها مزيان بالاصابع يديكم، بسبسوها مزيان. و الا بغيتوا المقروط يجيكم زوين خصو يبات. دابا انايا غادي نديرو ما نزروباش عليه، غادي نديرو دابا وغادي نخليه يبات حتى الغد ليه. هذا غادي نقادو كما على هذا الشكل. فكوها هكا بيديكم هانتوما بهذا الشكل. المهم هنايا غادي نزيد نضيف واحد شويه ديال الزيت النباتيه او نصف كاس ديال الزيت النباتيه، وغادي نبقى نبسبس فيها مزيان حتى تدخلها الزبده والزيت. خذوا شي بانيو يكون كبر من هذا باش تقدروا تحكموا فيها. هكايا المهم غادي نستمر بهذه الطريقه حتى غادي تبسبس ليا مزيان، وغادي نحس بالسميده دخلت لها الزبده والزيت، تيبست بالزبده والزيت، وغادي نرجع معكم. هنايا على بركه الله ساليت من بسبستو مزيان، حسيت بديك الزبده دخلت ليا في تيبست مع السميده. دابا غادي ان شاء الله نغطيه بواحد البابي وغادي نخليه حتى الغدا ان شاء الله. هذا غادي نقادو، هذا غادي ان شاء الله نقادو. وخليوه خارج الثلاجه، ماشي لداخل ديال الثلاجه، خليوه خارج الثلاجه. وفي الصباح ان شاء الله هذه غادي نكملوا معكم. هنايا في الحشوه ديال المقروط غادي ناخذ هنايا تمر يكون مشي نوعيه مزيانه،
التمر يكون من النوعيه اللي زوينه، اختاروا شي نوعيه تكون مزيانه. غادي نحتاج التمر معجون، اولا اللي عنده داك التمر اللي عرفتي ديال اللي كتفوريه كيكون ما كيجيش قاصح، هو ديال الفوار كيفور وكتصفيه تمعسيه وتحيدي منه دوك الجلود تصفيه وكديري ليه وكتعجنيه. وغادي نحتاجوا واحد راس معلقه ديال القرفه، نحتاج واحد معلقه ديال الزبده، معلقه كبيره ديال الزبده، وانا بالنسبه ليا غادي النص غادي ندير فيه واحد شويه ديال هذا ديال الجنجلان يكون نقي، والنص الاخر ما غاديش ندير فيه صراحه. وغادي نعجنوه، غادي نبداو نعجنوه هكايا، نبداو نعجنوه في الزبده والتمر معجون وهذا والقرفه. نعجنوه مزيان، نعجنوه مزيان. الزبده تيبس لكم مع التمر، واللي بغى يدير اللوز محمر وما كيكون مقلي مسلوق مفسخ ومقلي ومهرمش كيديروا حتى هو. اللي بغى يدير زنجلان، اللي بغى المهم اي حاجه كاوكاو، اللي بغى يدير شي حاجه يديرها. المهم هنايا غادي نعجنو بيديه. المهم حاولوا تعجنوه. على بركه الله غادي نبدا ناخذ قطعه كبيره ونبدا ندير في حربول، نبدا نحربل فيها على هذا الشكل، اولا السمك اللي بغيتو. المهم هنايا البنات غادي نحتاج سميد لي البارح بس معاكم، والبارح انا راه خليتها يومين. وهنايا عندي نص كاس ديال الماء وواحد نص كاس ديال المزهر. انا ما كيعجبنيش المزهر يكون قوي. المهم اللي كيعجبو داك المذاق ديال المزهر يكون قوي يكثر ما يدير كاس ديال المزهر وكاس ديال الماء. وغادي نبدا على بركه الله. هنايا غادي نخليها على جنب، هادشي غادي نخليه على جنب. وغادي نبدا نشكل في حربول. هنايا كما كتشوفوا غادي ندير على هاد الطريقه، ندير حربول على هاد الطريقه. شي 3 الحرابل اللي غادي يديروا ليا هاد الكميه ديال السميد. المهم البنات نتوما اللي يدها ما خفيفاش، يدها ثقيله في المقروط، يدها ثقيله في المقروط، دير غير كيما واحد الكميه صغيره ديال السميده باش تقدر عليها، باش ما تنشفش لكم السميده كتجي ناشفه كتجي خفيفه. واللي يدها خفيفه تبارك الله دير كميه كبيره، تبسبس كميه كبيره بالماء والمزهر. ودابا غادي نبسبس هاد السميده، غادي نبدا نبسبس فيها هكا، تكون طايبه شويه الحرشه. هي قد ما كانت خفيفه قد ما كانت احسن. نتوما كيف ما كتشوفوا المهم نخليوها هي راه كتشرب، كتبقى غاديه وكتشرب. شنو هاد يدينا عارفه اذا كانوا شي بويرات فيها كيمشيو يزولوا.
غادي نحتاجو واحد شويه ديال سميده دقيقه. هنايا كما قلت لكم غادي نحتاج واحد شويه ديال السميده رقيقه. غادي ندير لها هكا. غادي ندير الحربول ديالنا وغادي نبدا نجمع فيها. غادي نوجد واحد بلاطو صينيه او شي حاجه، وغادي نبدا نعبر بجوج صبعان او نقطع. بسم الله على بركه الله. بسم الله كما هكا. بسم الله بسم الله. بسم الله. غادي نبقى ندير نستف كما كتشوفوا. غادي ناخذ واحد الكميه، غادي نضيفو السميد وغادي نبداو نحربلو فيها، وغادي نبداو نديرو ليها هكا من الوسط كما كتشوفوا. وغادي نحطو الحربول ديالنا وغادي نبداو غادي ناخذ واحد الحربول اخر، غادي نحربلوه وغادي نوضعو واحد الطبق في الوسط بيدينا هكا. غادي نضيف واحد الحربول ديال التمر وغادي نبداو نصبو فيها بيدينا وغادي نبداو نحربلوه هكا. نبداو نرصو فيه هكا. ديروا فيها اي رشمه او زواقه او يكون دوك الرشمات الخرطومه ديالها المخروط. هنايا البنات راني درت واحد المقلاه درت فيها الزيت حتى سخن ودرت هاد المخروط ورخفوا عليه البوطه. المهم حتى تعمروا المقله عاد زيدوا عليه في البوطه باش هذا
باش ما يشربش لكم الزيت. وجدوا واحد الشفيقه. اولا كسكاس. هنايا المقروط ملي غادي نقليوه نساليه، غادي نديروه فشي اناء وغادي نبقى نكب عليه العسل وغادي نخليه حتى يتشرب داك العسل كامل. ها هو المقروط كيجي رائع وهشيش ولذيذ، غير جربوه كيستحق تجربه. الى عجبكم فيديو اليوم ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه والضغط على الجرس فضلا وليس امرا. الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.